خسارة يا خسارة يا خسارة ما طوعني بالغنوة في قلبي والقلب متعبي أصل الزمن ملبي والريح بتلعبي ده زماني لما رماني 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 ما نصفني وازاي اغني وعيش واغني ليه والزماني زماني ما سعدني والفرحة بتواعد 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 ولا بتجي والليل بيطويني والآه على لساني والحزن يساويني ولا ليلة ينساني ويمين يداويني يداويني ولا يخني وانت اغني وعيش انت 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 اغني وعيش. يا ريتني يا سوسو، يا ريت، يا ريتني بقبل دم حد من اللي تقدمهولي، خليل ولا زين ولا اي حد. بس حسب كلامك خليل ده لقطة، ده لقطة مميتة. فرقه ايه من واحد زي حامد او شريف؟ كلهم رجالة وكل حاجة، لكن المسألة مسألة دم، ذوق، مسألة تصرف. الرجولة مش في الأطيان طب انتي مثلا فضلت شريف عن غيره ليه؟ عشان حبيته قوي يا بهية، واتخطبنا في أضيق الحدود. أنا عايزة ده، عايزة أفضل واحد لأني شايفاه هو وبس، مش شايفة حد في الدنيا دي كلها غيره. شايفة جواه ايه؟ أنا بقى مش عارفة ايه اللي جوه شريف بالمرة. أنا حاسة بكل اللي جوه الناس دي، كلها حاجات قاتلة مهلكة. ده يمكن شريف عاجبك في حاجات، لكن دول خليل ولا زين بينهم وبين الإنسانية مليون جيل. افهميني. يعني حامد عنده حق في اللي بيقوله؟ أكيد عنده حق. في رجالة لم تعرف الرجولة طريقها إليهم بالمرة، وفي بسطة كل زادهم وثروتهم في الرجولة الحقيقية. طب وايه رأيك؟ هو فعلا انسان كويس، ياما نصح شريف، وشريف راسه والف سيف يا بهية عايز يهج. انا خايفة قوي يا بهية، خايفة قوي. شريف اكيد هيعملها وانا هروح في الرجلين. موقفها هيبقى صعب صعب. ما انتيش عارفة بلدنا وكلامها. اهي كل البلاد كده، اشمعنى بلدكم يعني؟
مش عارفة ساعتها هعمل ايه. اتأكدي الأول، شريف ده بيمثل عندك ايه؟ إذا كنتي فعلا شارياه لأنه راجل عنده الوفا استحملي، وإذا كان وافي بصحيح هيشيل معاه الوفا في الغربة زاد ويرجع بالوفا أعظم وأكبر، لأن الغربة بتعلم الحب، بتخلقه هناك، بتبلوره. أما بقى إذا كان عايز يتسلى فأنت تحاولي تتأكدي من ده. انت لو بتحبها صحيح كنت تحوش من دلوقتي. ايوه بس المجموع في النهاية فعلا انت عايز لك 700 سنة على الأقل. هي عيلتها حالتها ايه؟ زي حالنا. بس انت عايز الشيء الفلاني. ومنين؟ ما اظنش انك تفرط فيها. بنت ممتازة صحيح، بتحبك، واثقة من نفسها، علشان كده تلاقيها مرحة مش كئيبة. بنت ممتازة صحيح، ما تزعلش من خفيتها، دي خفية دم مش خفية عقل. بنت ممتازة. أنا لو ليا أخ وسيم زيك كده كنت أجوزها له، ولو ليا بنت كنت أكتب لها البيت ده وأبني لها بيت تاني وأجوزها لك. حاكم اللي عنده بنت الأيام دي يضيع حياته على بال ما يجوزها، دي مشكلة بتقابل الجميع. طب والعمل؟ أنا أصلي ضد جرح المشاعر، حرام تتخدش لسبب ملكش يد فيه ولا هي كمان. أنت سبت خطيبتك الأولانية علشانها؟ ايوه. لأنك كرهتها؟ مليت. أنا أصلي ضد جرح المشاعر. وكنت بتخرج معاها برضو؟ ايوه. لمدة سنة. واللي كان بيحصل في الماضي تحت اسم الحب هيحصل في المستقبل تحت اسم الحب أو تحت اسم أي شيء آخر. هل فشلك في حبك الأول هيظل يطاردك وإلى الأبد؟ هل لأنك مذعور أو لأنك فاقد الثقة أو لأنك واقف على أرض وبتبص الأحلام على أرض غيرك؟ هل سلاح الرجل في جيبه ولذلك فضلت المنفى علشان ترجع ملك لجبلية النساء، لمملكة الحيوان المقرفة؟ أحذرك من التدخين، سرطان ممتع. سوسو مش هتفشل، بنت ممتازة جميلة لطيفة، ألف راجل يتمناها. أنا شفتهم بيبوسوا التراب من تحت رجليها. سوسو مش هتموت من غيرك يا خاين. اعتبر المكتب مكتبك، انت راجل تقدر تتصرف، اعتمد على نفسك. صباح الخير. صباح الخير والشباب والجمال. بقى هلبس شلعين مظهر وبلغة جديدة وصاحب الأعيان.
بتحبي مين من ورايا يا بت؟ انطقي لا اقتلك. انطقي انطقي. الصبر يا سابل الصبر، اما نشوف ابن العمده هيعمل فينا ايه تاني. بس لو له جرة الواحد يعرفني أنا قلبت عليه الناحية. الله اعلم يا سيدي، احنا مالنا، ما تسيب اللي يروح واللي يجي. لو حد انحشر هيطلع بالبلد. طول عمرهم كده. اخسر دين الحكايه دي فيها ان لا إن ولا حاجه، هو اللي غاوي يربطنا هنا. المحتاج مغلوب واعمل كل اللي ابن العمده عايزه. لو الزرع مش قاطم رقبه الواحد اخسر ديني معبره. خلاص بحته الارض وما تعبروش. يا سلام، طول ما عندك ارض طول ما هو ماسك المكتب ده. اشمعنى يعني؟ حكمه ربنا. حكمه ربنا يركب فوقنا عمده؟ طب والله ما منقول، لو لوحدي مش منقول، ياخد السلفيه هو حر. رقيتك واسترقيتك من كل عين شافتك ولا صلتش على النبي. مالك يا ولد؟ رد عليا يا ولد. يا دي النهار اللي زي التوتيه. يا رد عليا، قصرت عمري الهي حج عمرك. من شر حاسد إذا حسد ومن شر النفاثات في العقد. رأيتك من عيون الناس ومن كل حاسد خناس. وين محسود يا عمي؟ على ايه يا؟ ده واخد حتة عين نصها موت. يا شيخة بلا هم كده، بلا فلق. قوم يا سي خلي البيت، قوم يا ابني. قوم ازعت السبع النبات، خلي العقدة تفك. بسم الله عليك. على مهلك. طيب يا جماعة. بسم الله عليك. بسم الله عليك. ما تمسك روحك يا ولد. بسم الله عليك. يلا يا اخوي عدي، وقع في صلابك ميري. يخرب بيتك. بسم الله عليك. بسم الله عليك. ما تعدي يا ولد. كلت ايه يا ولد؟ كلت ايه؟ عد عد. شربت ايه يا ولد؟ عد حد ضربك؟ حد شتمك؟ عد. حد خطبك؟ هو انت يا ولد رست خالص خالص؟ محسود والله العظيم محسود. ده انا مباركه بنت الشيخ مبروك اهي اهي. واحده نشته العين وقع الجدع. وقع؟ هتسيب الجدع يروح من ايدك يا عمدي؟ بقى ده بقى جبع زي ده طحش زي الحسد. انا مباركه. انا عايز اعرف يحسدوه ليه؟ ادفع ملكي كله واعرف الحسد ده ليه؟
ده موريني المرار يا وليه، ده مجرم، ده مجرم معذبني طول حياتي، مجرجرني وراه في كل حته، بيبهدلني في كل حته، ده مبرر عيلتي كلها. انا ده بدل ما يحسدوه يجي ياخدوه. انا مش عايز قومي يا ولد. انا مش عايز، انا مش عايز. اتعيدي لما اضربك، اتعيدي. انا مش عايزه خالص. انت انا مسجون يا عمدة. عايزه مين؟ هو ده مش هنا؟ خليل مش هنا يا مصطفى. اتفضل يا اخويا، مش هنا، مسافر. اتفضل بالسلامة. وهيجي النهارده؟ والله الغايب حجته معاه يا مصطفى. يا اخويا فلعت راسي اللي رايح والجاي. فين خليل؟ روح يا ابني اتفضل. يا واد مالك يا ابني؟ قول ايه يا ابني اللي تعبك؟ تعبان؟ اجيب لك الحكيم يا ابني، انا بكره هيحني. ريح الجدع يا عمدة. وانا تعبه في حاجه؟ جدع حسام. ده هو اللي مرمطني وراه في كل حته، لا يمرمطني في حته، ده مرمطني في كل فينه. استغفرك يا رب. يا ابني قول لي ايه حاجه في الشغل مضايقاك يا ابني؟ قول لي يا حبيبي في ايه اللي مضايقك؟ الناس بيسألوا على خليل. قول لهم مش موجود، مسافر، مش معمول. نعم. اي حد يسالك عنه، اي حد قولوا له 61 داهيه مش راجع. 61 داهيه. يا ابني قول لي حبيبي، يا ابني قول لي ريح، انت عايز ايه بالظبط؟ ايه؟ جوزي بيه يابا. يا خرابي يا خرابي يا خرابي. تعالي يا بركه، مش عينك هايف في النهايه. يا هايف يا هايف يا ابن الهايف، يا ابن الهايف. ايه استنى يا ما تغزليش، وريني وشك. بعاد عن بعض ليه يا حبيبي؟ البعاد ليه؟ ليه البعاد؟ تعال احيي الإنسان في قبر نفسي، جوايا عطشان غرقان في صحراء الغربة، لا انس لا ظل لا وجود. انت اللي بحبك، انت اللي بحبك ومش عارفاك. تعالى، العمر خلاص، ما فاضلش الا السعادة نفرح بيها. تعالى، ما تسلبهاش، ما تضيعهاش يا ظالم زي اللي راح. تعالى، انا هستناك، وابقى صحيني بورد على خد. جنيه وجنيه يساوي 2 جنيه. مظبوط، جنيه وجنيه يساوي 2 جنيه. 10 تلامذة في 2 جنيه يساوي 20 جنيه. الدرس ساعة في اليوم يساوي كام ساعة في الشهر؟ يساوي 7 في الأسبوع. 20 جنيه في 4 أسابيع يساوي 80 جنيه. 7 ساعات في الأسبوع يساوي كام ساعة في الشهر؟ يساوي 30 في الشهر. تمام. خرجوا قريب يا جماعة، محدش يقلق، كلها كمان ساعتين 3 ويشرف. الراجل على سفر والغايب حجته معاه.
حد عارف هو فين؟ وقت ما يجي ان شاء الله بعد جمعه، ولما نفسه تتفتح يبقى يصرف السلفيات. الدواء اهم. الدودة هتحش اجل الزارع على المغرب. والله بقى دي حاجه بتاعت ربنا، اللي عمله حلم الدودة ما تهوبش جهه تغطه ابدا، واللي عمله راضي يبقى بقى يستحمل حش اجله. والنبي يا حاج انت الاخر وقت ما اتحكى دي. اي والله جاد، الاعمال بالنيات يا طيب. يظهر انك فايق قوي. اني ايه اللي هيعكره؟ كل حاجه متخزنه تحت جنب، يحمل هم ايه؟ بس ده اللي في الدنيا بس. خلاص. يا جماعه شوفوه، الواحد بقى متقطع من الركنه. السلام عليكم. وهي الدنيا فيها صنف مرتاح ابدا؟ الراحة لأهل الراحة يا عم. اي والله، كل واحد وله وجعته، اللي له زرع عطشان، واللي له سلفية متأخرة، واللي له ابن طالب الجواز، واللي له بنت مفعوصة محيراه في عرسانها. مفيش صنف جنسي مرتاح على ظهرها، دنيا متعبة. ربنا يسوقك يا خليل بيه عشان الناس تروح لأشغالها. ده افترا ده والله. هو مش هنا ولا ايه؟ مسافر يا سيدي من نجمة. راسه ألف سيف ما يريح العالم. بس لو نعرف له جري. ما قالش رايح فين؟ عند الحكيم ولا في البنك ولا في المجمع؟ يمكن ما قالش. العلم عند الله. يا ترى هيجي النهارده ولا هيبات؟ العلم علم ربنا. مخه مقلوب يا جماعة، اعذروه، زمانه واصل. ده كله مقلوب، هو مخه بس. ما هي حاجة تلخبط العاقل. ادعوا له ربنا يهديه وينوله. هو انتوا سألتوا عليه في الدار؟ مش هناك، والعمدة قال في مشوار وجاي. ما قالش على فين السفر يا ايوب؟ ويقول لي ليه يا حاج؟ اشمعناني يعني؟ ايه؟ لا والله بحسب يعني يكون قال لك. اشمعناني يعني؟ راجل اني وهو في خصومه، يقول لي على مشاوره بتاع ايه؟ ده خصومة ايه يا راجل انت؟ ايه؟ ده راجل بيعزك وبيقدرك. وايه كمان؟ ما تاخدش الكلام من سكه ومخك يوديك في سكه تاني. انا بكلمك بسلام اتنين، بقول يعني ان انا لسه شايفه ويبوس على ايدك ليله وظيفتي الابله من 3-4 ايام، يعني ما فيش خصومه ولا حاجه لا سمح الله. وعايز يقول لي على مشاوره بتاع ايه يا عبد الجبار؟ الله ده بحسب يعني يكون قال لك يا اخي. يا مقليش، وديني جافد السلفيه زي اي واحد من الخلق دي، مفيش على راسي الريشه ولا حاجه اهو. طب ما الراجل عايز يحط الريشه وانت اللي مش عايز. فضها سيره وحات ابوك، احنا في الجمعيه يا عبد الجبار. الله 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 الله، شوفوا الراجل بيزعل ازاي. يا جماعه خدوها ضحك مش كده. لا ضحك ولا جد يا سيدي. حقك عليا يا ايوب، وادي راسك يا عم مش كده، عيب انا فعلا. الراجل بيرضيك يا عم ايوب. هي الناس بينها وبين بعض ايه الا المعروف؟ ما كل واحد في حاله. ده بالي جاي اديك واهزر معاك وانت خلاص يعني. ما دام الكلام بيتحدف لجهه تانية يبقى بلاش منه، خلينا اخوات احسن. الله، طب ما احنا اخوات واكتر من الاخوات كمان.
انت بس اللي اليومين دول كده واخد لك ركن ومقلوب حالك. الواحدة عبادة يا سيدي. الله، طب بالذمة وفي الحتة دي بالذات والناس دي كلها تشهد. يمسي خليل لا مؤاخذة لما لطشك بالقلم في وسط الناس وابوه شتمك وزقك وقعك ولعن سلسفيل جدك، مين اللي اتحشر لك؟ ايه؟ مين يا ناس؟ اهدي، هي الناس لبعضها يا حاج. اهدي، واجي دلوقتي اضحك معاك تزعل؟ يا اخي ده احنا اهالي ومفيش حد بينفع حد الا اهل بلده. طب ده يوميها البلد اتشالت واتحطت والكل خاف يقول الحق، أنا بس اللي انسحبت من لساني واتحمست وقلت الحق ورحت طلعت لك الحق من تحت تقاطيع الارض بعد ما مات. تهدي وتزعل؟ طب ده من يوميها الواد خليل ده الفشه دي يشوف العمى ولا يشوفنيش. ايه ما هي الناس دي كلها كانت موجوده وعلى عينك يا تاجر. دي طب لما انت عارف كده يا اخويا بتسألني راح فين ليه؟ بحسبك عارف عشان تقول للناس دي وتريحها. لا يا اخويا مش عارف. خلاص متشكر. يا جماعة ما فيش فايدة. يكون بيدور على عروسه. يمكن الجدع ده من تقل دمه مفيش ولا واحدة في البلد قبلها. يا سيدي كلنا ولاد 9 وكويسين. يمكن يجي اليوم بكره ويلاقي واحده تقبله يشمها وحظها الطيب والله تلاقوه بيدور على عروسه بره البلد. ولا حد وصف له سكه عروسه وراح يشوفها. اي والله يمكن مسافر بيزور عروسته، اتفق في عروسه وسافر يزورها. حد عارف؟ الغيب حجته معاه. ولا يمكن في واحدة مش راضية بيه هنا حد يستفرد بيها بره البلد عشان يبلفها. حاكم ده صنف ما يوصلش لحاجة أبدا وسط اللي كاشفينه، لازم من بره بره من بره بره. أظن أنت خدت براحك في الكلام قوي يا عبد الجبار. إيه؟ براحي؟ ما كفاية ضحك على الخلق بقى. اوعى واللي مش قادر يمسك نفسه ويتفضل يكفى من هنا. الله جرى ايه يا ايوب؟ ما انت زودتها خالص وخدت راحتك في الكلام قوي. ايه؟ اسكت يعني؟ ما تكلمش والناس دي ما تضحكش. جراك ايه يا راجل؟ اللي بيضحك على نفسه. حد لمسك وانت مالك؟ امال مين اللي ماله يعني؟ اللي على راسه بطه يحسس عليه. سكت ابن اخوك يا عبد الجبار. بس يا هاله اسكت يا هاله، ده برضه مهما كان عمك ايوب يكتمنا يعني نطع. عجبكم كده يا خلق. ما تقولينا قاعدين سمع نفسي. هتكون على راس مين البطحه دي يا انت؟ ايوه اللي على راسه بطه يحسس عليه. ايه كفلت؟ تعال يا عم ايوب. شوفني يا جدع. تعال يا عم ايوب. تعال هنا. الله بس هو مزعلك في ايه يا ايوب؟ مبسوط يعني؟ اللي يسمعك كده يقول في حاجه لا سمح الله. هيكون في ايه يعني؟ خليل بيه يا ايوب. وانا مال؟ لك عارف الجره اللي بيقول عليها والبطحه اللي بيقول عليها. عارف ايه يا راجل يا نتن يا قليل الادب؟ يخرس راجل شايب وعيب صحيح كمان. انتوا عمالين لها رباطيه عليا. يروح يجيبه من عند القبله، خد لها زواده تانيه وراح يزارها. والله ايه ده؟ ايه دي؟ هي رباطيه بس يا عم ايوب. تعالى يا عم ايوب. هموت النهارده. تعالى خد نفسك بس. استغفر الله يا راجل، ده واد مبسوط. انت عايز له كفني يا دينو. عمر الواد ده وش المصايب. طيب يا ايوب اخرس. والله ما انا عاتق. اسكت يلا انا وانت والزمن طويل وراك. بس يلا
بلاش صورة لسان. ما تخزي الشيطان يا عبد الجبار وتخلي الواد ابن اخوك ده يخفى من هنا. ايه؟ ما عادش غير لحم الخلق تلعبوه بيه؟ ها؟ معلش روق نفسك يا عم ايوب، دي عالم تخاف ما تخدشيش. والله لا دخلكوا المحنه يا ولاد الهالك. اهدي اهدي يا همج يا ضرريه. الواد خليل ابني جوه عيان، بتعملوا في الراجل كده ليه؟ انا اللي قلت له انه مسافر عشان خليل جوه عيان مش قادر يتحرك، يعني يفطس يعني يموت. انتوا بتعملوا الفضيحه دي وحياه المتعالي بسماه اللي هيروح دلوقتي يكون كسر رقبته. ها؟ اخس عالم تخاف ما تخدشيش. كل واحد يطلع عله في التاني، ناس مضروبه في مخها. اخس ما تقول يا انت هو وديني لاخد حق الطاعة 10 يا قاتل يا مقتول. اوعى عيب يا عبد الجبار انا العمدة. عيب يا عبد الجبار، الناس تقول ايه؟ يا عبد الجبار انا خدت العمودية بالاصول مش عافية وعنطازة. عيب يا عبد الجبار، انا ما مسيتلكش طرف. عيب خلي في عينك حسوة ملح عن الكبير برضه. عيب ده العمدة الثالث في عيلتنا. عيب ده انا عندي 57 سنة غير الضغط والسكر. عيب كلها 2 3 وكل واحد يفارق. عيب ما تختشي على عرضك يا عيب يا طيح شفها. عيب ممكن اعرف سرحانه في ايه؟ مستنيه يعرف ايه اللي مضايقك كده. ده بقى اللي واخد عقلك؟ الا في ايه؟ مش عارفه في ايه؟ طبعا لا. طبعا. وانت ايه اللي يعرفك انا زعلان من ايه ولا هطق حتى؟ جرى ايه بس يا شريف؟ لا ولا حاجه. مين احمد ده؟ مين؟ من غير تمثيل. مين يا شريف؟ ده احمد بعمل معاك بقى يا اخي. معايا انا؟ ده احمد. ما انا عارف انه نيل احمد. وليه نيلة؟ من غير ما تدافع عنه لان لسه ما هاجمتوش. ده احمد زميل اخويا صلاح في الجامعه. متردد على البيت قوي لدرجه انه يكتب لك اسمه ذكرى على كشكولك. مش معقول مش معقول. طب ايه المعقول؟ اني افضل مغفل واخر من يعلم؟ انت مجنون؟ طبعا مجنون. ما هو لما تبقى دي اخرتها لازم اتهم بالجنون لاني بقول الحقيقه. اي حقيقه؟ يطلع مين ده؟ شريف. عيب يا شريف، انت كده بتتهمني بابشع تهمه. انا اخترتك انت وبس. من غير تمثيل. قلت لك زميل صلاح في الجامعه. مش معقول مش معقول. ما شفتيش اسمه؟ شفته. شفتيه؟ وايه يعني؟ طبعا يبقى لازم اتهم بالجنون لان ده لو اسم تاني غير احمد كانت شطب من زمان، لكن لان ده اول اسم عشتيه لسه مسيطر حتى وانت مخطوبه. مش معقول يا شريف، مش معقول تجرحني بالشكل ده. انت جاي تتلف. ايوه جاي تتلف، عايز تمسك غلط. دي الحقيقه ولا عندك غيرها؟ مجنون مجنون فعلا. عندك بديل لكلامي زي كل مره؟ ايه دفاعك الجاهز المره دي؟ ها؟ ليه بتعملي فيا كده؟ ليه؟ ذنبك اخترتك
اني سبت واحده واتنين ورميت الكل ورا ظهري واخترتك، يبقى الجزاء اني اقعد اتامل تفكيرك وخيالك البعيد عن بالي، ابقى ضحيه شريف من غير تمثيل. شريف اذا كنت لسه على علاقه باحمد قولي. أنا غلطانة اللي قلت لك على كل حياتي. جزاء إني أوفيت، إني أعطيك بصدق. وأنت عارف إن الكلام ده كان من إعدادي، من عمر. ارحمني بقى، مش كده؟ كان شوف حل وتقول ناوي على إيه. قلت لك كنت عيلة. كان حبك الأول. أقسم لك هبل طيش، مجرد تقليد. تقليد؟ ودلوقتي عقل، جواز يعني، شبكة ومهر وأطفال، ده العقل. لكن العاطفة كلها كانت لأحمد اللي لسه اسمه مكتوب في خيالك مش في الكشكول. أقسم لك من يوم ما اتنقلنا من جنبهم عمري ما شفت لحد النهارده، وأنت عارف ده كويس يا شريف، أنت عارف. أقسم لك كان هبل. الهبل عاطفة. العاطفة كلها لك والعقل. افهمني بقى يا شريف، افهمني. كان زمان معايا ألوف، كان قدامي المال والجمال، كان قدامي أختفي نهائي وارجع مليان، مش هنتظر العمر علشان مجرد بداية مش مضمون لها أي نهاية. صحيح أنا ضحية مهما قلتي أو حتى كنت صادقة، أنا في الأول والآخر ضحية. هتقولي سبتي واحد غني واتنين علشانه، أنا كمان أنا الضحية. أرض حر، خضراء، مصنع، مستشفى، فلاح، غذاء، كساء. مهندس، ابن الفلاح، زميل العامل، يعيش على أرض الوطن. هايل. الوطن، الحب، العمل، التقدم. حرية، رضاعة، حياة، موت. عظيم. العدو، اللص، الكذاب، الخائن. الله، الله يحب الإنسان الذي يعمل القول. الله يكره الإنسان الضعيف اللي يقول كله على الله وبس وهو كسول. عظيم. الله خالق الوطن والإنسان والحب. عظيم عظيم. لكن ليه يا عمد؟ ليه؟ لا حد قال اي ولا حد قال لا. هي بنتي كانت لعبة في وسطكم؟ هي بنتي مش في وسط بنات زيها؟ هي لوحدها ولا كانت لوحدها يعني؟ وافرض انها لوحدها، يروح يتضايف ليه؟ هتعدوا بعض على حسابنا والاخر يمسكوا سيرتنا؟ يا عمدة، يا عمدة بنتي بالها مش في حد خالص، يروح لها ليه؟ خد ادي انذار صاحبة السكن اهو، خد اقراه، ولا اقراه لك اني ولا اقراه لك السي خليل افندي بتاعك ده. عيب يا عمدة، الاعراض غالية. عيب يا عمدة، كل حاجة تهون الا اللحم. عيب يا عمدة، الحكاكة دي اخرتها مرة. عيب يا عمدة، ما تحطش كتفك في جدار غيرك تهده فوق دماغه علشان تضحك. اسيب البلد واطفش يعني؟ اخد بنتي ونهج يا عالم علشان مش قادرين نقول لكم عيب؟ لا لا، العيب عيب ولو حصلك لموت حتى. الله، انت هتخلي العجل بتاعك ده يكن عن بنتي ولا اروح علشانها مؤبد؟ ضرب الغزية في حمارها.
يا عمدة انا عايزك تمنعه مش تضربه، واذا معرفتش تمنعه انا هعرف اضربه، عشان ساعتها هعمل حساب ان ميت ميت. في الزهالة في الزهوم الزهوم يعني مش ايه والله ما انت نايم، مش ايه والله ما انت نايم، مش ايه في الزهوم مش ايه والله بت يا اللي بختك في ابنك يا عمدي، والله بتعمل ميت ما انت تعرف ملعب جبار تقول له عيب ليه؟ انت وقفك من وقفه تشتم قريبه ليه؟ تعمل عقلك وعقل جاموسه ليه؟ انت تقول لي عبد الجبار الكلام ده ليه؟ تعرف انا عبد الجبار هو كان عبد الجبار انت بقى عمده يعمل وقفه وجاموس زي دي، انت مالك ومالك؟ الناس هرت ويتشي، الناس هرت ويتشي، والله لا اذبحك والله لا اذبحك هذبحك انا طول عمري بابك مفتوح يا عمده بيت الكل وزاد الكل. الصم دواء العيان يا اسعى جبار يبقى شوية هوا يعملوا فيك كده ايه؟ شباب وفتوة وشوية هوا يوقعوك. لا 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 يا استاذ خليل لا الناس عايزة تشوفك يا اخي، الجمعية كلها مشاكل من غير نورك. يظهر في خليل بيه ما بياكلش يا حضرة العمدة. ايوه الصوت ده والعين يا راجل وهو عيال لا سمح الله. اللهم صل على النبي، راجل مطروب بس من الفرحة يا راجل. يا شيخ بلا تعويض ده غول. اسألناني ريحه وانت تكسبه، وداني عبد الجبار يا عمدة عيب عيب. البلغة يا رزق. ايه؟ وليه البلغة يا عمدة؟ القهوة يا رزق. شربات شربات على طول بإذن الله. اقعد هات اقعد شربات بإذن الله. اسمع بقى يا عمدة، باني طالب القرب قول يا مرحبا. اصل هنا كنا انا والاستاذ زين ولدي عند اخوك وطلبنا ايد الابله بنته. الراجل قال لو حضرة العمدة وافق انا يزيدني شرف. كتر خير الراجل جنالك. قول يا مرحب. يا مرحب. انت الراجل الكبير والشورى شورتك واخوك ما يقدرش يعمل اي حاجه الا بشورتك ورضاك. قول يا مرحب. يا مش نشوف البنت موافقه ولا لا؟ يبقى مبروك الفتح. مش لما ابوها يوافق. ايه ما هو اللي بعتني. ايه مبروك. كان من الاول يا عبد الجبار، ده العمده يا عبده. ما انتوا اللي قعدتوا تزودوا في المهر وعملتوه ببطارد. هو في حد في الدنيا يرفض زين ولدي؟ دنيا عبد الجبار يا عمده عيب. مبروك الفتح. من تحت النخيل من آلاف السنين ينتظر الفلاح تطلع البذرة، عود منه الكسى والعشاء وفرح الصبي وستر الصبية، من بين الأنايات شايلة الروح للشراء العطشان، شايلة الحياة والخلف للوادي، من فوق القلاقيل بتستحمى في الشمس من دفنة اللي فات، وترجع بعد الحمى تحضن بذرة الفلاح، من الشفايف اللي مسبحها باسم الكريم، من العينين ساعة الدعاء، من الكفوف اللي ما اتغسلت إلا يوم العيد، من القلوب اللي ما فرحت إلا بحصيل، من الدراعات السمرة، من وشوش الصبايا متحزمة في وسط الغيط ساعة الأيانة. لك كلامي بفكرك ويفكرك، هو ده الوطن. اوعى تنسى المصلية وكبر البلد وخروف ابوك وبطة امك وافرول ابن عمك وقلم اللي زيي
يلي غايب اوعى في الغربة تنسى الوطن. هنا كنوز الروح والحضارة والعقيدة والرجولة. ريح نفسك يا حاج، الورقة اهو كل حاجة خلصت. عن اذنكم. ايدك والارض. مسافر. مسير الغربة تعلمه يعني ايه الوطن. سوسو حبيبتي، دبلتك اهي. الاستاذ شريف خلاص جري. ما تزعليش يا حبيبتي، بكره يجيلك سيد سيده. الرجاله دايما كده، مجرمين وكدابين. دبلتك اهي، يمكن تجيب لك علبه تواليت. واضح انك ابن تجربة. كل الفقراء ابناء تجارب. تفتكر الفن له علاقة مباشرة بالتجارب؟ كل المبدعين ابناء تجارب. مش عايز تهاجر؟ مش عايز اموت في المنفى. فلسفة ولا نكتة؟ شوفي بقى، انا هفضل هنا طول عمري وهقول الحق برضه، مش هطلع من البلد. انا كمان هفضل في البلد على طول. يلا يلا بينا عشان توصلني وادي لك كتاب. اتفضلي. ادي ديوان شعراء الغربة في المهجر. هقراه تاني وامري لله. اذا كنت قريتيه بلاش. لا لا لا، اقراه تاني. ايه المانع؟ وادي الديوان التاني يا ستي. الله، مش هتقولي جبته منين؟ ده لسه بيعلنوا عنه. على العموم اللوحة اهي، ان شاء الله تعجبك. بعدها لك يا زمان